بالله عليكم، مو عبارة عن موبايل وماخذه ايفون 16، بس شوفوا السحبه، ما شاء الله. هاي الجاي تلاحظونها، هاي درجات الاسنان مالتكم، يعني انت تبدا من رقم 1، العفو، هيجي لحد رقم 12. انا هاي اسناني رقم 13، فاريد اوصلها رقم 1. شلون راح نوصلها؟ مبيض اسنان سجاد سلمان. كتب اللي هي كتب تعليمات شلون تستخدم المنتج مبيض الاسنان Pure White، اللي هو بيها الكيبل الشحن ال USB، تشحن بيها هذا الجهاز. باعوا له هذا الجهاز، وهذا الجهاز حلو بيه اذا انت اللثة مالتك تعبانه، هذا يجي جلاتين، يعني ما راح ياثر. هسه شوفوني، هاي اللثة مالتي من اخليها ما راح ياثر. خلنا نراويكم شنو بداخل الكرتونه بعد. هذني الاقلام الجاي شوفوهن، هن هذني بيهن راح نبيض اسناننا. شلون يا زكو؟ شلون راح تبيض اسناننا بهذني الاقلام؟ راح تطلعون القلم اللي هو هذا القلم، تسحبونه هيك، راح تطلع لكم هاي البيضه، راح تفرون به هيك، شوفوا، لحد ما تفرون لحد ما تصير تطلع المادة هاي. بعد هاي المادة تجي على اسنانك. حطيت كل اسناني كلهن، خليت كل اسناني، شوفوا هاي اسناني. ندوس الدقمه، راح نشغل المنتج، نخليه هنا. هسه كملنا الوقت مالنا اللي هو ربع ساعة، 15 دقيقة. خليت هذا الجهاز مالتنا، خلينا نروح نفرج ونكمل وراويكم النتيجة الأخيرة. هاي النتيجة لأسناننا، تعال شوفها عزيزي المصور. جاي تلاحظون شفت فارق شيء بسيط، بس احنا ما نعطيكم هسه الكلمة لحد ما نجربه اسبوع او 10 ايام واعطيكم الكلمة الأخيرة لهذا المبيض الأسنان، منتج سجاد سلمان.